السلام عليكم خاوتنا، تبعوا معنا هنا. ان شاء الله راح نبداو ندير لكم un montage pour pêcher l'hooking en bateau، باش نصيدو الكالامار في البابور. هاد les rotoperles تشوفوا فيهم deux sens، وحده verticale، اخرى horizontale. راح نستعمل مونتاج تاع ثلاثة les tataki. الخونا راه معانا هنايا pour avoir une idée. راني نستعمل خيط Sunline spécial jigging، هذا la couleur rose، c'est le SV1. ال diamètre اللي نستعملوه c'est le 33، c'est un peu médium. نقدروا نهبطو، نقدروا نطلعو. كاين des zones يكونوا فيهم القرانط، الانسان من الاحسن يطلع شويه، و كاين des zones فيهم غير الكالامار، 33 يكفي، نقدروا نهبطو حتى 0.28. Voilà، une fois ندخلو هذا les rotoperles، نديرو un nœud اللي نربطو فيه في la crachette، c'est toujours le nœud parfait. Voilà، هذا ال nœud parfait تاعنا. من بعد نديرو 40 à peu près centimètres، نديرو un nœud de 8. Voilà، نعاودو نشوفو القامة تاعنا، نجوزو ال rotoperle تاعنا كما تشوف. نعاودو نديرو له un autre blocage avec le même système تاع nœud de 8. Voilà، دوك رابروشيوه. غدوة انت بلا ما تدخلها في الماء يطلع حتى لفوق. آه، واحد بيدير la vidéo هذه déjà هو ايه. انا نديرو جوز من البرا باش نعاونو رواحنا. Bien sûr. Voilà، تقدر تستعمل مسار، تقدر تستعمل اي حاجه. هنا البرا هادي باش دير بها ال guide تاع ال nœud de 8، تقربو le maximum. صحيت. Voilà، toujours نبددو هكذا. Voilà، يطيح لنا هكذا، يدي bloqué الفوق والتحت. La même chose، نهبطو rapidement، نخدمو les trois montages تاعنا باش ندوزو deuxième étape. ولازم la salive. Toujours, toujours, toujours faut humidifier le fil fluorocarbone. يتحرق، يسخن، يكلاطي مهما كانت صيفته، surtout في les diamètres صغار هكذايا. لا لا لا، ال composition تاعو chimique ما تحملوش، يسخن، ينحرق، يترتق. On essaie de faire vite. قعدنا troisième. 40 سنتيمتر تاعنا. Voilà le rajout. دركا نجو le plus important، c'est les montages تاع les attaches rapides تاعنا. هذا فيه deux côtés، فيه le côté الطويل وفيه ال côté القصير. صح. Alors دير فيه deux trous. فيه deux trous، oui، و chaque trou il passe d'un côté différent. العينين dommage، ماما راني بنوضري. هذاك هو جيت نقول. هم؟ نعم شاف. هي كاع la faute تاع صاحبي بلوز هذاك. Voilà، شوف شوف معنا هنا، انا جوزناه. درك هنا نجو لل blocage تاع la ligne، نديرو voilà premier nœud simple، ونزيد نجو فوقو نديرو deuxième nœud، هذا نعيطولو le nœud ballon. نزيدو نقصرو هكذا باش ما نخسروش بزاف fluorocarbone. هكذا شوف معايا، من بعد نجو l'agrafe rapide تاعنا. شوف شوية نزيدو un cuillère، هاو المونتاج كيفاش يجي. الطاطاكي تاعنا نبرونشيوه direct هنا، راك تشوف كي نفتحو هاد l'agrafe simple، ها نفتحوها هكذايا نجو نركبوها لهنايا. افتح هذه، افتح هذه، نديها هذا راح نديها هذه. هذه concernant ال calamar. ها؟ هذه c'est spécial calamar. C'est un montage spécial calamar. حتى هاد l'agrafe تشوف معايا هنايا تاع صاصان هذايا la rotation، كما تشوف التصويرات دوك تفهم la rotation هي المونتاج راح يكون هكذا. هاو المونتاج كلشي يدور، فهمت le jeu تاعها jeu champ libre. Voilà هذا هو المونتاج، وراح نكمل هكذايا في trois morceaux. هاك كيفاش يطلع لنا ال montage trois morceaux ان شاء الله، يجي الشباب يجي هايل، ما نطولوش بزاف. Normalement المضمون راه هكذا. هنا لتحت نقدروا نديروا un émerillon agrafe نربطوا فيه la plombée تاعنا، وكاين un modèle تاع les petits tataki هذه plombée يجوا فيهم ميزان نقدروا نركبوه هنا لتحت. هذا هو، والسلام عليكم وبارك الله فيكم ومرحبا عندنا ان شاء الله. Voilà, c'est la finition تاع ال montage، c'est une démonstration. Même ال plomb يلعب دور. C'est normal، كلشي يدور بال rotopère. انا هنايا هاي الخدمة كيما ورينا لكم في ثلاثة les montages. Voilà هكذا خويا الصياد، même كي تكمل الصياده تاعك démonter les tatakis تشللهم تحطهم في باطا وتروليه. السلام عليكم، صحيتو.